الاطفال والمراهقين. كثير في اهل عم بيسالوني على موضوع الكورونا فيروس عند المراه الحامل وكيف تاثر على الولد، على الجنين. اول شيء لهلا بعدنا نحن عم نكتشف عنه للفيروس، اذا بيصيب المراه الحامل شو بيعمل للجنين. هلا الدراسات لحد هلا فرجت انه الكورونا فيروس عند المراه الحامل ممكن يؤدي لولاده مبكره، ولهلا صار في حاله وحده البيبي بين فيها بوزيتيف للكورونا فيروس. ما بدنا ننسى اكيد انه المراه الحامل تعتبر من الهاي ريسك بوبوليشن اللي هي مناعتها بتكون ضعيفه، يعني بتعتبر مثل الكبار بالسن. كمان هيك كمان لازم تاخذ احتياطاتها اكثر من اي حدا عادي.